نداء عاجل لساكنة مدينة أسفي حاضرة المحيط اللي تعرضت لفيضانات قاتلة يوم الأحد المنصرم، واللي خلفت ضحايا شهداء عند ربهم، الله يرحمهم، إنا لله وإنا إليه راجعون. خاصة الأطفال، ناس خصهم يعني les couches، يعني الحفاضات، خاص الأطعمة، خاص الأفرشة، خاص الأدوية، خاص التبرع بالدم، خاص بزاف ديال الحوايج، خاص الدعم النفسي، وكذلك اللي قادر أنه يمد يد المساعدة ماديا، فراه هذا هو الوقت، وهنا فين كيبانوا الرجال والنساء ديال المغرب. شكرا لكم من القلب، الناس اللي أزرونا في التعاليق، الناس اللي أزرونا بالفيديوهات ونشر الروابط ديال الفيديوهات. شكرا لكل من ساهم في إحياء ولو بصيص من الأمل في الساكنة ديال مدينة أسفي، وشكرا لكذلك الناس ديال برا، راه الناس ديال برا حتى هما ساندونا ولو بالكلمة الطيبة، وكنشكروا الحكومة لأنها ناسة وما مسوقاش لينا، ولكن عند الله تلتقي الخصوم.